هلو هلو يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. نبدي يومنا بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي هنا عندنا لحمة نص كيلو، جتنا ثواب، قلت خلينا اليوم نسويها غدا. اول ما سلقتها وبعدين فارت، شلت الزفرة مالتها. وهاي هنا عندنا البانية، جمدتهن بذاك الفيديو، قلت لكم راح اخليهن للشتاء، لا والله راح يخلصن هسه ان شاء الله قبل الشتاء. هاي هنا اللحمة استوت، خليت عليها راس ثوم وبهارات وخليت اللحمة، خليت البانيات، السحقات، عدوا السحقات. هاي هنا سمنة، خليت عليها سمنة وزيت شوية وحمست حيل، انحمست اللحمة حيل صارت حمراء. هاي هنا خليت على الطماطم، جيت ثرمتهن بس اشيل القعم من عتهن وثرمهن ناعم، خلي عليهن ماي شوية حار. انا ناصر شغلة يم الطباخ على مود الكهرباء قريبة لي النقطة مال الكهرباء. خلطتهن ثرمتهن وبعدين صفيتهن. هاي هنا صفيته شوية راح يدوخ روسكم من الهزة مال السلة. صفيتهن، بعدين رجعنا على اللحم، حمسناها بالمعجون وضفت عليه الطماطة وعفتها. هنا سويت تمن، هالمرة سويته بغير حلاوة شعرية، حمسته وبعدين خليت عليه ملح، بعدين ماي حار، لأن اليوم مستعجلة ركض ركض، قعدت الساعة ب10، ما أخذني الوقت. هنا لحمتي المعجونة والطماطة فارت، هسه أضيف عليها الماي. الماي هم حار، خليته بالغلاية. هاجي أقول لكم هاي جدر التمن وهاي جدر المرقة، اشتغل بين اثنين اليوم، ما نقدر نحكي لين مسوين ذنب، متأخرين، لأن رجلي بيه سكر وبالسكر ما يستحمل يجوع، فمن يجوع خطية ما يقدر يهبط عنده السكر، فلازم نحن ما نتأخر. هاي هنا مرقتي استوت وكملت، وهاي دهنتها طفطفت لفوق. هسه راح نبلش الصوب. والله ما تأخرت، ب12:30 احنا تغدينا. هاي هنا صبيت التمن، وبعدين صبيت التمن وكملت. هاي هنا المرقة، طلعت اللحمة، هاي خليت عليها ملح لأن ما مخليه ملح بالبداية على اللحمة على مود تستوي بسرعة. هاي هنا طلعت اللحمة وصبيت لهم غدا سريع وخفيف. علينا وعليكم بألف عافية. منو يحب البانية؟ احنا العراقيين نعشق اسمه بانية بالصيف. هاي هنا الرطب واللبن، وهذا غدانا. وهاي هنا ورا الغدا جبنا لنا بانيات، هم بانيات 7 كيلوات بانية. هاي قلمناهن وغسلتهن وسلقتهن وصفيتهن، ومن بردين ظليت اسوي بيهن، اعبي بيهن بأكياس. البطالة مو زينة، كل ناس انا اشوف تخليها ببطالة، بس البطالة مو زينة، البطالة تمرض سمعانة البلاستيك، فالكياسة هاي احسن. هاي هنا انا سويتهن 20 كيس، هاي كل طاسة مرة واحدة. هاي هنا قشرت البتيتة والبصل والكرفس قاسلته، والطماطم هم غسلتهن. وهاي هنا هاي لكم بتيتة وبصل ولحم وشحم وكرفس وطماطة. راح نبلش فقرة الدوشة مال الثرم. راح اثرم بالمثرامة، كلنا نثرمهن. اول ما بلشت بالكرفس، وبعدين اخلي وراه البتيتة والبصل. ما غسلت انا، ما اغسله لان هو ما يحتاج، هو جاي انا اثرم بهن. بلشت بهن بالكرفس، وبعدين بصل وبتيتة، واخر شي هسه وراه طماطة، فما يحتاج واحد اغسله، كل شي قاسلته لا. هسه طماطة ثرمت، هاي نص كيلو طماطة. احنا جهالي يحبون الشغلات هاي، ماما نريد كباب عروق، ماما سوينا كباب عروق. خبين الجو حار، يعني المطبخ موت، يعني والله ما حد يحس بينا احنا معاناتنا، بس الأمهات يحسن بالمعاناة. هاي هنا اللحم ثرمته وكملته والشحم وضفته فوقهن. هنا خليت بس ببركة باردة و7 بهارات وكركم وطحين، خليت عليها طحين. اكو ناس تخلي عليه صمون، بس انا ما عندي صمون يابس. هاي 7 بهارات شوي خليت عليها، بعد ما خليت عليها اي شي. بعد هي احب ان النكهة مالته مال الخضار واللحم. هاي هنا خليت لي طحين عليها شوية. بعد هسه هو صم، اخذته بيدي هيجي. وهنا انا كملت، هاي هي. وهنا جينا قال لي خليت لي طاوتين، هناك طماطة خليت، وهنا أنا جاي اقول لك كباب. هاي هنا ما مخليه دهن هواي، زيت، على مود نقول شوية شو اسمه نراوغ لرواحتنا منين من الدهون. هاي عود كل ما نريد نبلش بالدايت، يلعب بينا لعب، نظل نشيها وماكو، لو نظل ما نسوي دايت احسن لنا. وين الدايت بالموضوع ما نعرف. هاي هنا ترى ما محترقات هاي، لان شي عندي شوي الضوء بالمطبخ، مو قوي، فينشافن كأنهن محترقات، بس انه لا. شحلاته والله، مكسب تكسب. هذا احنا العراقيين نموت عليه. علينا وعليكم بألف عافية. هاي هنا سويت الزلاطة الطريح وطماطة، موجود عندي بس طرح وطماطة، قلت عادي يقضى قرض، خلينا نسوي لهم وياه. وجابوا لنا صمون همينه يوم يعدي. هاي هنا كملت، طفت الكهرباء. هاي هنا الرطب. هاي طبعا احنا السلال مال الرطب ما تخلص عندنا بالصيف، سلة تروح وسلة تجي. هاي هنا عشانه كملته، وهذا الصمون وهذا الكباب، صحن الرطب والخضرة. تعال تفضل ويانا. وهاي هنا جاي اسوي لي لفة، خلنا نشهيكم شوية. هاي هنا سويت لي لفة مال كباب، تعشينا. هاي هنا ورا العشاء. اخيرا يا بنات عندي طلعة باكر، اريد اطلع اخيرا. والله صار لي هواي ما طالعة، اريدكم تحزرون وين راح اروح باكر، عندي طلعة. هاي هنا غسلت المواعين، قمت على المواعين ونظفت البيت، لا على مود لان الصبح ان شاء الله نطلع ب8، فما اريد يبقى شغله للصبح، على مود الصبح بس يلا نلبس ونمشي. هاي هنا قمت على المواعين غسلتها، قلت خليني ما هو انا يومي اغسلها ورا العشاء، ما تظل المواعين بالليل، بس قلت ما دام قلت خليني جاي انا اصور خليني اكمل. هاي هنا صوريت، هاي وقفناهن وجاي شطفنا شوي، خليهن يصفن على الكاونتر وبعدين اضمنهن. ما عندي هواي مواعين. هذا الجدران مالت البانية سوينا بيه من الساعة بانية سلقت بيه. وهاي بنتي غسلتها من تريد تغسل، ماما واخري تريد تغسل. هذا هم الصواني مالات البانية، دين جمعتها المواعين انا مالات البانية ومالت. هاي هنا الطباخ الكهربائي هذا العفريت، نظفته غسلته. هاي ايد امسح وايد اصور لين عندي طلعة. هاي هنا هاي جاي امسح بيه. هاي هنا الكاونتر من فوق هم مسحته، وانا ماشي وانا ماشي لان عندنا طلعة الصبيح. يلا حزرولي وين راح اروح الصبيح، اخيرا راح اطلع يا بنات. والله انخنقنا شنو هاي عمي، بس شغل وتنظيف وطبخ وشنو هاي عيني. هاي هنا الطباخ هذا الثاني هم غسلته ونظفته ومسحته وعفته، ما صورته وياكم لا. هاي هنا الكاونتر هم نظفته ومسحته وصورتكم وياه. لهنا خلص الفلوق اليوم، لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. باي باي.